السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم محمد من قناة Online Gamer، واليوم جايب لكم فيديو جديد. طبعا اذا كنت انت مدمن لعبة Clash of Clans مثلي، مدمن على اللعبة وتبي تدخل جوات عالم Clash of Clans، خليك معي وشوف الفيديو. طبعا انا من مدمنين لعبة Clash of Clans، و يعني في شغلة بتدخل هيك جوات اللعبة، بتشوف الدفاع، بتشوف الهجوم، كأنك جوا اللعبة. بحط لكم رابط الفيديو تحت الوصف. في فيديو اسمه Clash of Clans 360، انا بكتبه وبكبس عليه، بحط لكم الرابط تحت بالوصف تحت في ال description. طبعا ندخل على اول فيديو، هو هذا الفيديو، نستنى شوي يحمل. طيب انا بحط الجودة 400 طيب خلي يحمل شوي. طبعا هي اشتغل هذا الفيديو، يمكن في بعض منكم شافه بس ما اعرف ايش فيه. في كيك تحرك وتشوف جوا اللعبة وتشوف الهجوم وتشوف الدفاع وتشوف اشياء حلوة كتير جوا الفيديو. طبعا الفيديو كتير حلو. هلا نشوف ان العملاق عم بهجم. Giants and wall breakers. Great. طيب طار السور وهجم العملاق. لا لا. We've got more troops coming. Get ready. I was born ready. شوفوا شكل ال Balloon Max، شكله خرافي قسما بربي. And now we have هجم الهواء. I think طيب we've got this. فوق برج ال wizard وال archer tower. طيب Unbelievable. شو بصير؟ اوه نعيد الفيديو، نعيد الفيديو شوي. على ما اعتقد نزل برق. Unbelievable. اوه والله شباب شيء خرافي. That's a dragon. اوه شفت التنين يا حبيبي. هاي خلص الوقت. At least we didn't get 3-starred. شباب صار هذا الفيديو شفته يعني أكثر من مرة، شفته كثير عدة مرات. فيديو طبعا خرافي، بحط لكم رابطه تحت في ال description. ولا تنسوا تحرمونا من ال like وال subscribe حتى يصلك كل جديد. كان معكم اخوكم محمد من قناة Online Gamer و peace.